هذا خوتي ما نعرف عليه راهو مريض ولا ماكل كعبة دواء. يا ناصر يا خو، شو صارم يا هذول؟ صاحبنا يقول لك رأي عام على بالي. السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي، انا نهضر على ظاهرة هذه تاع جريمة القتل اللي صارت في قهوة شرقي. انا نهضر عليها ونحكم ماشي نحكم انا، على كل حال ماشي في يدي الحكم باش نحكم، والحكم هذا يولي للعدالة هكا. خاوتي، نتوما الحكاية حكمتوها من النص وبديتو تنشروا في les vidéos، هذاك مقطع، هذاك كذا، هذاك موشم، وهذا لو يهضر عليه بموشم بالك اختو في الدار موشمه هكا. تما باش ما نهضرش ونكذبوش على رواحتينا. وهذاك الاخر المرحوم اللي مات، ربي يرحمه، ربي يجعله من اهل الجنه، وربي يثبته عند السؤال. صح خوتي، هذا المرحوم ضرب بابات، هذا القاتل ضربه عمي الياس في عمره 60 سنه. هذايا اللي entraîné judo اسمه المرحوم، هذايا ضرب عمي الياس في عمره 60 سنه. عمي الياس ضربوه بدبزه، فتح له فمه، راح يخيط في زمير لي، فهمتني؟ ايا هذا جابر ما باش يعيطوا باباه، قالوا روح ليا الزمير لي. صح من المستحيلات يقولوا ارواح اقتل ولا ارواح ارفد الموت، ما كاش كيفاش. جابر دار في بالو باللي كاين غاشي تما، قال للسيد، قال له انا اني رايح، قال له انا ما نجبدش الموس حتى يجبدوا لي هما ولا نلقى غاشي، ولا ما هو ما يضربش. جابر سقسوا عليه الجيران، سقسوا عليه حومته، سقسوا عليه عباد اللي تعرفوا، دوك يبانوا في les commentaires دوك بزاف، سقسوا عليه اذا est-ce que ضرب واحد كاش خطا، ضرب واحد بالموس ولا يضرب كاش يضرب واحد. عاقل انسان مسكين تاع الضحك تاع لعب تاع وسمو تاع قصره، عايش حياته، ما كاش يستنى فيها كاع تقدرت عليه هذه بليه، تقدر تطيح عليه اي واحد، فهمتني؟ والمؤمن مصاب، وهذا ما تقوليش لحق روحه وما تقوليش اسمه، هذا كل شيء مسطر، كل شيء مسطر. هو غلط صح، رفد الموس واسمه والشيطان زاد عليها. انتم تاني ما تزيدوش عليه خو، انا ما نخرجش برا يقولوا لي صاحبك راهو راي عام وصاحبك راهو كذا، اكو تزيدوا عليه يا خاوتي، فهمتوا؟ الله عز وجل قال ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. خاوتي، السيد قتل 99 روح، راه عند راهب من الرهبان، قال له هل لي من توبه؟ قال له انت ما عندكش توبه، كيما العباد اللي راهم يهضروا دوكا شغل قطعوا التوبه عن الناس. زاد كمل به 100، راه عند عالم من العلماء اللي متقفين في دينهم، قال له انت عندك، قال له هل لي من توبه؟ قال له ايه توب، قال له ربي ان الله غفور رحيم. قال له بصح عندك شرط، تعزم من شروط التوبه انك تعزم ما توليش للذنب هذاك. وكاين قال له، عطى له نصيحه، قال له كاينه بلاصه، قال له فيها الناس صالحين ويعبدوا فيها ربي، قال له روح بدل البلاصه اللي كنت تقتل فيها. كان رايح في وسط الطريق مات. ايا كي مات ضربوا عليه الملائكه تاع العذاب والملائكه تاع الرحمه. قال لك شكون يديه؟ ربي بعث ملك، قال لهم قيسوا المسافه وين كان رايح ناويته ولا من كان جاي كان يقتل العباد واسمه. ربي من الرحمه تاعو كي كانوا يضربوا المسافه واسمه قرب المسافه تاع وين كان رايح وين كان ناويته، وربي كيما نقولوا رحمه وخلوه وجعلوا من اهل الجنه والحمد لله. وماشي نتوما اللي تحكموا على الناس خاوتي، والله يهديكم، واتقوا الله في نفوسكم، واتقوا الله في نفوسكم، واتقوا الله في نفوسكم. تخطفوش وما الناس. تكومونتوش هكاك برك، ما تعرفوش الناس، ما تحكموش عليهم هكاك، فهمت؟ واحد يقول مقطع، واحد يقول اسمه les bandits تاع الزجاج، نتوما شغل زعما شغل commente يا خو، هادي تحاسب عليه. وما يلفظ من لفظ الا لديه رقيب عتيد. بالك انت عندك راهو يسجل، وين على بالك خو؟ نميمة هذه هي اللي دارت القتل déjà كاع. طفل كي راح يشوف تما في قهوة شرقي كاين عباد نمامين قالوا له هاو اللي قتل، هاو اللي ضرب باباك. وش على بالك انت يقولوا لك باباك هاو مضروب مخيط وضرب، بالك تلحق des soucis كاع. انا ما نعطيلوش الحق يضرب بالموت، بصح انا راني حاب نخفف على صاحبي، راني حاب الدوله الجزائريه الحاجه الاولى تروح تعاود تبحث في زمير لي، parce que زمير لي انايا رجلي، شوفوا رجلي، خطرات نمشي بشاريطه من 10 تاع الليل ل7 تاع الصباح وهم يحرشوا بيا. اسمع، روح لمصطفى باشا، مصطفى باشا يقول لك عاود ولي ليهم، يديروا سكاره في بعضهم شغل متضاربين مع بعضهم. كيفاش ما يمشيش سكانير، ما يمشيش واسمو، يحرشوا بالعباد. يا مالي المرحوم زيدوا بحثوا بالك يا خو. انا مانيش نقول لك ما صح نضرب بالموس. بصح بالك هذيك الغلطة الكبيرة كاع بالك من هذوك زمي، parce que هذيك متزاره يا خو. سيد وليد حومتي تاني normalement يدير با غير بلا هكا عفسه صغيره، عشا داير broche، غلطوا له، داروا له فوق ال plaque على 6 شهور، قالوا له دير ال broche. هذيك متزاره هذيك زمير لي خاوتي. وزيد نعطيكم عفسه deuxième، فهمتني؟ وحاجه deuxième، استغفر الله واتوب اليه، نسيت كاع واش كنت نهضر. الحاجة deuxième، ما تهضروش على باباه خاوتي. باباه ما يقولش لوليدو روح قتل، وباباه تاني من ابناء المساجد، وروحوا سقسوا عليه جيرانو، وهذا جابر وليد فاميليا، وسقسوا عليه العباد تعرفوا. وان شاء الله ربي يخفف عليه، واللي مات ان شاء الله ربي يرحمه ويثبتوا عند السؤال، وان شاء الله ربي يصفي القلوب. وهادو واو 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 واو، ان شاء الله ربي كيما نقولوا كل واحد نوكل عليهم ربي. هذا واش نقول لكم، السلام عليكم. كي عاد ما كانش القصاص ولاو يطلعوا لنا هذو.